بلاني الزمان بخل بخيل إذا احتجت يوما إليه هرب، وكم كنت في الضيق عونا له وإن قصر العون عما وجب. ودار الزمان وجئت إليه ولكن تولى وعني رغب، فلست هنا راجيا عطفه ولا أنا ممن يحب العتب، ومن باعني بعته بالرخيص ولا فرق عندي أتى أو ذهب، ولست أؤمل في جوده فليس من الشوك يرجى العنب، ولا شك حتما سيحتاج يوما إلي ويطرق باب الطلب، ومهما تطير الطيور بعيدا تحط على الغصن وقت التعب، تحط على الغصن وقت التعب.